صراحة جاهم من الاخر. وانا دابا دايرة حتى 10000 ريال الكيلو، زادت قرعه ديال الزيت خاصنا نحبسوا ما نشريوهاش. قالوا العيد ابانا ابانا، قالنا العيد ما كاينش، ولكن المواطن اختار بالقانون. المواطن اختار بالقانون حيت ما كيتسوقوش حتى كيدير هذاك. خاص كيف المواطن قالت ابانا، قال لك ما كاينش العيد، سيدنا قال لك ما كاينش العيد، لا ينصروا لينا ويجعل ربي يشافيه لينا. حيت دار على المواطن كيشوف الازمة في البلاد، والازمة ها هو دابا البشر كيشري ما كاينش. حنا ما عندناش الدين ديالنا، حنا عندنا اليهود، ما كاينش المسلمين اللي يتبعوا الدين ديالنا. حنا ما خصناش نعيدوا حيت جات من عند الملك ديالنا، خرج من عند سيدنا، الله ينصرو لينا والله يجعل ربي يشافيه ويعافيه. الدواره دايرة 700 درهم. دابا اللحم غلا، الدواره دابا دايرة حتى 10000 ريال الكيلو. تلحق عاد الجزير كيضربك اللحم ولا غالي، كلشي غالي، حتى حاجة، الاثمنه كلها طلعت. هو سيدنا عطانا الرغبة بلا المواطن مقود عليه، ضعيف، حاله ضعيفة لا يجوز. حنا اللي كنزيدو، زادت قرعه ديال الزيت خاصنا نحبسوا ما نشريوهاش، دارت 400 خاصنا نحبسوا كاملين نشربوا على الماء. ولكن المواطن خائن، العرب لا يتفقوا، العرب لا يتفقوا. هو سيدنا كيدير من الصالح ديالنا، لا يطولنا عمره ويجعل ربي يشافيه لينا. كاين المواطن، كاين اللي ما عندوش مسكين كيبكي، كاين اللي نهار العيد كيبيع الحوايج ديالو، الملابس ديالو كيبيعهم، كيخرج يبيع الدوزان ديالو كيبيعو. كاين مقيد 50 ديال الشا، هو عندهم شحال ديال الشا. الكواره فين هي؟ الكواره ديال الوزارة فين هي؟ هاد راه العالم كله عنده المشاريع وعنده الخلا المخلي، راه مخشيه سارقنا خازنينها. فين هي الفلوس ديال الغنم ديال سبليون اللي جات؟ فين هي؟ رومانيا. رومانيا فين هي؟ كلها في الكواره. المخير ما شحال عنده ديال الغنم؟ بين 40 شا.